بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اب شروع سے اس کو سنیے اور یاد کیجئے. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ہر چیز خواہ وہ آسمانوں میں ہو زمین میں ہو اس کی پاکی بیان کرتی ہے اور وہی غالب حکمت والا ہے.